والله شبهت الصباح وانا قاعدة نستنى. صباح الخير يما. يا صباح السم يتقاطر. وعلى داك المقروط ندبحناكم. يا راحي داروه يديك كي تجي تشوفي والله درتو خير من اللي ديريه انتيا. يما تقول جبتو مع السبايت وش بك؟ صباح الخير عليكم. صباح الخير وليدي العزيز. واش كاينه؟ انا قاعدة نستناها في القهوة، عندي قول 5 سوايع وانا قاعدة نستنى فيها. روحوا عاونوها راهي وحدها في الكوزينة تمتم تفرغ. كيف لها تجي؟ ها جات الساطره ديالنا. شوفي تفاصيل واحد ما ياكلوا هذا. كما انتيا ماما. شوفي شوفي ديري حليب هاكي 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 بالك هاي. واش كاين يا سي نور الدين؟ شتينا mémoire politique ولا بتكنولوجيا؟ زين. ما يحبوش يقول الصح. شوفي المصفارة الكلبة اللي بديت نفيق. oui فهمني واش معناتها عندك مانيش نفيق. انت واش راك دير؟ كاش نحك لحيتو تاني العجوز. لا حك طاحت. قولي على الشريعة باش راكم درتوه. العجوز بعد ما يجي قهوة tranquille تبداو ديروا في المشاكل. خفتي يعصروا لك القارص في عينيه تاني. ايه صح. اشربي اشربي. العجوز العجوز وش بها العجوز؟ فهمني على وجهك تشنف كاع يدك، عينك طالعين للفوق في السماء، حوايجك طالعين. فهمني يدك على خدك تاني والصلاة. يا درا واش راح دير لنا العشاء اليوم؟ باينة باللي راكي واش نقول لك دير ديك وليدات l'Afrique. تي غير نسقسيك واش كاين الماكلة تقولي لي دقيقة، تقول لها ال suspense معاك حتعطيني résultat تاع الباك ولا. ها كتبي ها كتبي. هايا روح الله يجعل الخير. سنبدل عينيا سمانه الكبر يا محاينك. بسم الله. Bon ايوا ça commence bien. مليحة مليحة fort. قبل ما تسقسي على العشاء اهدر مع يماك، ما تزيدش تدخل لكوزينتي يا اخي عندها دارها النهار كامل هي رايحة جاية لعندي. قريب كسرت لي الباب هي واختك هذيك اللي ما عندها ما دير. با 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 هنا. لا لا سعفي سعفي راني بين le marteau l'enclume. والله بنادم يجي من الخدمة عيان باش يجي يريح لدارو يقعد يولي داير arbitre. واش حاب ندير لك؟ هاي واش حاب ندير لك؟ واش نقدر ندير لك؟ واش راح طيبينا تاني؟ بصل مليحة عباك واحد كي تعشى بصل وكان تقرع على واحد قدامه طير له الشعر. هي ما كاش. دوك نبدا نهضر معاه. اسمعي مهبوله انتيا، هذه اللي قال لك تجيني بلا ولا نجيلك. اسمعي راني في دار خويا وندير واش نحب ونرفد واش نحب، نشوف تلفزيون نرفد la tablette ندخل نخرج، وهذه واسمها territoire زهيه. جيبي لهنا la tablette اليوم يجي نور الدين تعرفي نقولوا فيك وفيك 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 وتعملي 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 وفي وجهك. Ça va pas c'est في ال dosage انت اليوم ما تحوسي فيها في دار خويا. كي يجي نور الدين اليوم ولا غير اليوم تجيبيها في داركم. واو واو بلا عقل يا اش بيكم هكذا؟ Ça va pas ولا من تحت يسمع حسكم؟ واش بيك؟ واش كاين؟ مرتك حوستني. كيف تحوس تقول تهدر؟ لا لا كتبتها لي. وري شوف وري. خصنا تشوفي كيما. اي اي وراه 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 وراه. نور الدين ولا غير كتبتها. نوضي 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 نوضي. مليحة؟ هاي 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 نوضي نوضي انت ثاني نوضي نوضي خاص دوك نوضي. اقرب الساكت هذا والله هذه ما تهدرش، وكان جات تهدر هنا راه يدير رباء بالماعن. حتى ريحة الطياب ما كانش في الكوزينة. حي عليا. شوفي فيا شوية، عطينا قيمة، قيمينا. واش راكي طيبي؟ واش راح ناكلو؟ حي على الزمان اللي ولي وري تشوفي. روحي روحي بويون بعيد الشر. واش بيك؟ انت مريضه وقيله. شكون راح ياكل هذا الله؟ هذا شكون راح ياكلو؟ ندير قهيوه على روحي نطلع بها راسي. تبعك انتي يا ربي يا ربي. شكون الله بالك الله. ايه سكر. والله سكر سكر سكر. مش تلعبيهاش انت زعما كلي انت وين وانت نية انت يا كيفاش يدير معاك بنادم؟ حبي نحكم هذوك الحوايج تاعك نفدهم نربطهم هكذا ونرميهم للسقه. واش عيطي عيطي لفاميلتك، عيطي لهم هاني هنا. واش شنو؟ انا نخرج من الكوزينة سمعي نهضر معاك. هذه الكوزينة تاعي، كوزينتي ما تخلعيني لا انت لا حتى واحدة كي تسمعي فيا. نميمة تشطاري غير في حبيتي تفرقي ما بيني، ما تقدريش تفرقي ما بيني وبين وليدي jamais. راكي تسمعي ايه. حبيتي تحرمي زهوله عزيزه من خوها، هادي غير نحيها نحيها من هذا الراس تاعك. راكي تسمعي حبيتي تحبليني تخرجيني من بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله دوك هادي باش تراس. جيت ماشي ما نجيو ما نجيش يا وليدي العزيز. على بالك واش راك دير في القهوة؟ على ندير فيها ما كانش السكر، خبات عليا السكر مرتك المسمومه هكذا. ايه يا وليدي. با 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 نقول لك واش زاد خالتي لك؟ قلت لها وراها فوزيه بنتي وراها السكر باش تشرب قهوة. واش دارت لي؟ رفدت الموس هكا ومن بعد كتبتي قالت لي هكذا حوستني. شتي نسات تعتوك يديروها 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 يديروها. وانا نهضر معاها غير بحنانه درتها كي بنتي. على بالي على بالي فوزيه بنتي على بالي العجوز على بالي. خلاص على بالك على بالي على بالي. والله والله اللي خلاني ربي يعدكم. راني داير زوج مغارف ان شاء الله. اي صح وليدي العزيز صح. السكر اللي كان مخبي هنا ياك. علاه العجوز ما تبتيش روحك علاه؟ لا لا تقوليش كان قربت، ما تقوليش كان في الشومبره وليت تخبي عليها نور الدين. العجوز حقا نسيت باش نقول لك. وشنو؟ غير كيما شرينا coffre نخبو في السكر والعدس. على بيها تدخل بالساشيات وتخرج بالساشيات وليت تخبي عليا. هاي كتر خيرك يا العجوز. نعلي الشيطان الله ينعلو ويخزيه. نعلي الشيطان الله ينعلو ويخزيه. علاه كان محطوط هنا كان محطوط هنا. لو كان دنيتي غير هادي هاكي تشوفيها هنايا. علاه الحمد لله اللي مازال كاين l'intérêt تاع باباك. sinon لو كان راك حاوست يا نور الدين تبدلت عليا عمراتك عليا. واش زعما تهدرش؟ واش تعمر هادي؟ واش تعمر؟ جبتها شتاك نعرفها وتواسي هكذا. نعم ما نقول لك نور الدين هي ولا انا في الدار. مليحة نهار الاول تبكي لي باش نستبيت وبعدها نجيب مرا تبركوا عليها تقول لي درنا العرس في الصاله تاع ال boxe. راكم t'entraîner دوكا عندكم ال championnat. شوفوا يا جماعة الناس زمان خلاوها، قال لك اللي استحمل ضرو الشيطان غرو. نبدا بك العجوز، راكي عارفه علاش رانا مجتمعين اليوم هنا؟ ما على باليش. صح justement دوك نردك على بالك، وانت على بالك علاش رانا هنا؟ صح دوك نردك على بالك. وانت ماك لازم نحط لك انا discussion sous-titrée. قتلتينا بلي SMS تاعك جابوا لنا المشاكل للدار. شوفوا يا جماعة راح يكون في عندكم باللي من الفوق راح كلشي يتبدل كما قالها الله يرحمه علي لابوانت. شوفوا فيه مليح كلشي يتبدل في القصبة. alors نقول لكم شوفوا فيها مليح كلشي يتبدل في هذا الدار. انا باش نخرج برا يبروني بالصباع هذه ما جابش عليها المداح. وحاجه اللي راهي يعني مقلقتني انا انتوما عقابي تزوج اتزوج استبيت تستبيت. هاني جبت مراة وليت داير هنا صلاة على الكاراتي اللي تمعني اللي تنغز او بالي تطالبوا عليه. ما تقولي والو، خاص خدكم من الفوق كلشي يتبدل. ولهذا قررت انسان ما يلعبش مشاعر تاعو ما يلعبش مشاعر تاع الناس، اني من هذه الدقيقة راح نرجع كيما كنت زمان وما ترددش. باللي انا شهد ربي والنبي والسامعين اللي راهم هنا، حتى les techniciens اللي مور الكاميرا، باش نقول لكم باللي راح نطلق. تسمع وتهضر. تهضر. او.